حياتي كامل وانا في العمل الخيري الانساني. ناشطة جمعويه يعني منذ 2007 الى يومنا هذا، لكن كنت ننشط يعني بصفة non officielle، غير رسميه، يعطيك الصحه. فهذا العام j'ai décidé de créer ma propre fondation. قلت يعني نستحدث منظمة خاصة بيا باش نقدر نعاون اكبر عدد ممكن من الناس. الجمعيه، هذه المنظمة الخيرية سميتها منظمة سليمة سواكري للعمل الخيري والانساني. لماذا؟ لانه elle englobe tout، فيها كل يعني ما هو خيري وانساني نطمحوا ليه ونسعوا ليه، وهذا هو الهدف تاعنا. مباشرة يعني بداو الناس ينضموا للمنظمه. انا حبيت نشكر كذلك بعد العائلة تاعي، العائلة تاعي الثانية هي كل اعضاء منظمة سليمة سواكري. c'est des gens comme vous هايلين، شوفي يسمحوا في دارهم، في وقتهم، من مالهم، من كلش، ويجيو يعاونوا. سبحان الله، ils sont magnifiques. الثالثة وهي كل المحسنين اللي غير نديروا un post sur les réseaux sociaux يتصلوا مباشرة بنا باش ينضموا للمنظمة وينضموا les actions، الاعمال اللي نديروهم. كل واحد باش يقول لك، كاين سبحان الله اللي جانا ب 10,000 يقول لك انا ما عنديش، راني بطال، بصح نحب نشارك. alors هذا رمضان ان شاء الله ابتداء من غدوه راح on va distribuer، راح نوزعوا اكثر من 200، لحد الان عندنا 200 قفة راح نوزعوها ان شاء الله في الجزائر العاصمة وكذلك ولايات واحد اخرى، منها سعيده، مديه، البليده، بومرداس. ومنا لخلاص رمضان ان شاء الله رانا حابين نلحقوا au moins minimum 500 قفة minimum. الى ما وزعناش ان شاء الله راح نوزعوا 500 قفه. كذلك عندنا يعني ختان الاطفال تاع اطفال يتامى والعائلات المعوزه، راح نعرضوكم تكونوا معنا ان شاء الله ليلة 27 ان شاء الله. ختان جماعي راح ديروا؟ راح نديروا ختان جماعي ان شاء الله، وكذلك راح نديروا الكسوة العيد للاطفال اليتامى والعائلات المعوزه قبل العيد ان شاء الله. on recense des enfants surtout اليتامى والعائلات المعوزه. كيفاش تنتقي المنظمة تاع سليمة الفقراء والمعوزين؟ حنايا عندنا une base de données، bien sûr on a déjà une liste où à chaque fois يعني يجي معوز ولا واحد يعني ارملة ولا عندها يتامى ولا تجي تلتحق بنا، تبعث لنا. دوك نعطي لكم على الصفحة تاعي سليمة سواكري، معروفة فيها l'insigne bleu، على صفحتي على الفيسبوك ولا الانستغرام، elle est certifiée. يبعثوا لنا message في الخاص وحنا نتصلوا بهم ولا يتواصلوا بنا عبر الارقام تاعنا، دوك نمدوه لكم. ومن بعد حنا نروحوا ليهم، نشوفوا الحالة تاعهم، نعينوا الحالة تاعهم sur place، يمدونا un dossier، نديروهم on les classe معانا، و à chaque fois كي تكون une action نروحوا ليهم ونديو لهم. les ولاية يعني تاع l'intérieur du pays كيما الولايات بعد هذوما نخدموا بالتنسيق مع جمعيات locales sur place حاضرين، هما اللي recensent les familles nécessiteuses، هما يعني يجيبوا لنا العائلات المعوزه ولا اليتامى، يبعثوا لنا des listes وحنا نبعثوا لهم الخير وهما يوزعوهم sur place. يقولوا لي احنا انت عندك مصداقيه، surtout la crédibilité، والناس يعني دير confiance، parce que للاسف كاين بزاف ناس يعني elle a perdu confiance، ضيعت الثقة في بعض الجمعيات اللي للاسف يديو حتى la subvention. احنا ما للتذكير فقط بلي الجمعية سليمة سواكري للعمل الخيري والانساني ما تدي حتى subvention. احنا بيناتنا يا نكوتيزيو احنا الاعضاء، يا المحسنين، يا les sponsors. المهم احنا on se débrouille باش احنا يعني ندبروا راسنا ونعاونوا الناس المحتاجين. سركالة في هذا رمضان تجيكم من الحد الخميس من 3 حتى 5 العشية على جو راديو.